هلا والله بالشباب وحياكم الله، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. رجعنا لكم حلقة جديدة وفيديو جديد. حلقتنا هذا اليوم راح تكون عبارة عن شلون تزيد مشاهدات ال story على الانستغرام، طريقه كلش حلوة وبسيطة بدون ما تستخدم حساب وهمي ولا تجميع نقاط ولا شيء. فقط ما عليك تدخل الرابط وتتبع ويا مثل ما انا راح اسوي، راح تشتغل يمك الطريقة باذن الله. بس قبل كل شيء يا شباب، اللي اريده منكم تخلون like للفيديو وتشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك. يلا خلونا نروح ونتعرف على الطريقه. قبل كل شيء يا شباب، انت تروح تختار نوع من المتصفح، اي متصفح تختاره. فانا دائما افضل كل شروحات متصفح الكروم حتى يترجم لك النص او اللغة اللي انت تريدها، حول لك اياها بالعربي او باللغة اللي انت تريدها حتى يكون يمك شرح واضح. تروح على المتصفح الكروم، راح اخلي لك الرابط مال النص اسفل الفيديو او الموقع او بقناتي على التليجرام. راح تدخل وتحمله ان شاء الله وتدخل يمه بدون تعب ولا مشاكل، مباشرة راح يشتغل يمك. انطي له سوب، تمام، وانطي له هذا يعني الموقع اللي هم مستخدمينه حاليا، موقع كلش حلو مرتب، بس بيه شوية من الاعلانات حتى انه يعوضهم من تجميع النقاط او من ال user او الحساب الانستغرام الوهمي. فانت تنزل على هذا الواتشيه، راح تنزل بالاخير بعروض عديده. هو انت تقدر تشترك به عروض ال VIP، تقدر تشترك باشتراك هذا ويظل يمك دائما، انت بكيفك بعد تحول له رصيد، تقدر تزيد متابعينك، متابعين مشاهدات التيك توك. راح اخذ لي مثل ما تقولون فرع الموقع، وانتم بعدها اختاروا الشيء اللي يناسبكم. انا اليوم شرحي زيادة مشاهدات ال story الانستغرام. مثل ما تشاهدون هسه المشاهدات مال الفيديو، ها الخيار الثاني مشاهدات ال story. هذا الحفظ، خلي اترجم حتى يكون يمكم واضح، حتى يكون يمكم الشغل واضح. تمام، مثل ما ليش قلت لك انا اختار متصفح الكروم حتى بيه ترجمه. هذا مثل ما تشاهدون اللي بيه مميزات وعروض لايكات انستغرام، تعليقات انستغرام، متابعين انستغرام، ايضا بنفس الرابط هذا. احنا اليوم شرحنا نروح على مشاهدات ال story على الانستغرام اللي هي هذه باللون الازرق مثل ما تشوفونها، وانقر عليها وادخل عليها وراح تطلع لي مجموعة اعلانات اتخطاهن بسهولة حتى مباشرة اصعد للاعلى. مثل ما تشاهدون هذه الاعلانات هسه على لحد ما يحمل يمي مثل ما تشاهدون، واجي على هذا الاستخدام انقر عليه، بعدها ايضا اصعد للاعلى مثل ما تشاهدون وانطي انا موافق وانتظر لحد ما يوافق لي على مثل ما تشاهدون. راح يحولك ايضا لوجهية ثانية، والوجهية الثانية بها اعلان مثل ما تشاهدون. بعدها راح تنتظر اعلان او مؤقت مثل ما تشاهدون. هسه طلع لك التحقق من النتائج. مثل ما تشاهدون هسه بدأ، بعدها انطي الذهاب الى الواجهة. مثل ما تشاهدون يا شباب حولني الى الرابط النهائي. بعدها راح اروح على حساب الانستغرام، راح انشر بيه صورة، انشر بيه story وارجع لكم. فخلونا انشر story واجيكم. بعد ما نشرنا story يا شباب مثل ما تشاهدون حاليا هسه ال story مجهز بدون اي مشاهدة. راح ارجع الرابط الاصلي مثل ما تشاهدون، اكتب ال user مالتي، وضروري ان يكون حسابك عام وخاص، وانطي فحص، ولازم ان يكون ناشر بيه story حتى تجيك زيادة، وكل 20 دقيقة راح تتكرر هذه الزيادة بوقت جدا قصير وبدون تعب. مثل ما تشاهدون تم العثور على قصة، ان يكون حسابك عام مو خاص. بعدها تصعد للاعلى وتنطي موافق، راح يطلع لك ال story اللي انت ناشره. انطي انا list report، راح يطلع لك مجموعة من الصور، يقول لك اختار السيارات الموجودة وانطي تحقق. بعدها راح يقول لك يا تحققت انه انت لست روبوت، وانطي تواصل او اوافق. بعدها راح تنتظر ثواني لحد ما راح يقول لك يا بنتظر لحد ما راح اني ارسل لك المتابعين او ارسل لك المشاهدات الخاصة بال story الانستغرام. بعدها راح تنتظر ثواني لحد ما راح يكمل. بعد 20 دقيقة من هذا الوقت، هسه هو راح يرسل لي فورا، اذا اروح على حسابي فورا راح القاه راسل لي. بعد 20 دقيقة من هذا الوقت راح يبدي يعد لك، ترجع لي من جديد وانطي تقدم، وراح ترجع لك نفس يعني بدون مشاكل، يعني لا تخطي حسابات ولا هاي، نفس هذا الصفحة، فقط تنطي تقدم وانا لست روبوت، راح يبدي الارسال لك بوقت جدا قصير وراح تبدي بزيادة. مثل ما تشاهدون خلونا نرجع على انستغرام وراح نشوف الزيادة. احدث الصفحة، تمام، وانطيه على ال story. مثل ما تشاهدون يا شباب عد لي 47 48، بدأ يعد هسه العداد لحد ما راح يكمل العداد، وراح مثل ما تشاهدون هسه الحسابات هذه حسابات تقريبا شبه، يعني مو ما نقدر نقول مثلا وهمية ولا نقدر نقول أساسية، بس يعني شبه متفاعلة على الانستغرام. وان شاء الله ينال اعجابكم هذا الشرح، واذا عجبتكم الحلقة خلي like للفيديو واشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك. مع السلامه، واحبكم هواي هواي.